لكم خويا الوفي، كنطلب من الناس ديالي كيعاونوني، الله يجازيك بخير، الله يرحم لك الوالدين. انا الظروف ديالي صعيبة بزاف، مريضه وكاريه وعندي 3 العويلين وكنبيع اخوتي غير الكنينات، وعندي الراجل عنده مرض نفساني وما عنديش يا خوتي اللي يخدم عليا ولا اللي يرحمني. الله يرحم لكم الوالدين المحسنين، كنطلب منكم تساعدوني، الله يجازيكم بخير. انا الظروف ديالي صعيبة بزاف، عندي واحد الكره الدم كتنتشر لي في الكبده. ها هي خوتي ديك الكره الدم اللي كتنتشر لي في الكبده، وكانت عندي اخوتي العملية، هانتوما كتشوفوا اخوتي كانت عندي العملية. اخوان، هاد المراة هادي صيفطت لي هاد الفيديو، اتصلت بيا في الواتساب، قالت لي الله يجازيك بخير، كيف ما شفتوا راني محتاجه وداك الشيء، وبغيت نشر عندك الفيديو المحسنين على وعسى يساعدوني. وانتم عارفين الصفحة ديالي جديدة، هاد الصفحة هادي جديدة، وعارفين هاد المحتوى ماشي ديالي، وانا راه ماشي شناق ديال البشر، حنا راه ماشي شناقه. النمرة ديال المراة هانتوما كتشوفوها في اول تعليق، وها هي فوق من الفيديو، فهمتي؟ يعني ما كاين لا غش لا هادي لا هادي. لو غير 200 واحد كل واحد اتصل بها وفرحها غير ب50 درهم، راه على الاقل غادي نجمعوا لها واحد البركة. كنقول لكم انا 50 درهم للواحد. هاد الصفحة ديالي انا لاش غتصلح الا ما كانت غادي تساعد واحد الناس مرضى وواحد الناس محتاجين؟ هاد المراة مسكينه كتخرج غير كترزق الله بكلينيكس وبالحاله وكاريه. عندك وتقولوا باش صورت هاد الفيديو، راها صورت الفيديو غير بالتليفون ديال جارتها، فهمتي؟ وما تنساوش راه تليفون ديال 200 درهم راك تقدر تصور به فيديو، تفاهمنا؟ يعني لما قدرتش تساعد هاد المراة غير partager هاد الفيديو. اسمع مزيان. انتم كتشوفوا اخوتي، انتم كتشوفوا التحليلات كلشي غالي. تعاونوا معايا غير المحسنين باش عملوهم لي، الله يرحم لكم الوالدين. اخوتي كنطلب منكم تساعدوني، الله يجازيكم بخير. انا هاد الكرة الدم كتنتشر لي في الكبده وما عنديش يا خوتي باش نكمل العلاج. الله يرحم لكم الوالدين اخوتي، ها هي كبرت لي 8 سنتيم وما عندي حنين ما عندي رحيم اخوتي اللي يعاونني. الله يرحم لكم الوالدين. انا الوالدين ديالي متوفين وما عنديش العائلة ومقطعه من الشجرة. الله يرحم لكم الوالدين المحسنين، كنطلب منكم تساعدوني، الله يجازيكم بخير. ما عندي حنين ما عندي رحيم اخوتي، 3 د العيال وكاريه والضو والماء، وشحال د المرات شرت في الزنقة وما كنصيبش اللي يدخلني، حيت الكنينكس ما كيوفر ليش هادشي اللي خاصتني. العلاج اخوتي كبير، خصك تعمل ال contrôle ب400 درهم، خصك دابا ساعة تمشي للطبيب باش يخرجوا لك الدواء، التحاليل، بزاف د الحاجات. الله يرحم لكم الوالدين اخوتي، ما عنديش اللي يخدم عليا وما عنديش اللي يرحمني. هانتوما كتشوفوا هادو هما الوراق ديال الطبيب الراجل ديالي، هانتوما كتشوفوا عنده دابا ال rendez-vous مع الطبيب نفساني نهار 19 في شهر 8. هانتوما كتشوفوا اخوتي، اقراو، هانتوما كتشوفوا المحسنين. هاد الدواء اخوتي اللي كيستعمل، هاد الدواء اللي كيستعمل اخوتي ديال المرض النفساني، ها هما تشوفوها اخوتي، ها هما المحسنين، ها هما اخوتي الدواء اللي كيستعمل راجلي. الله يرحم لكم الوالدين اخوتي، ما عندي حنين ما عندي رحيم. وهذه اخوتي القطرة، قطرة ديال المرض النفساني. الله يرحم لكم الوالدين المحسنين، وقفوا معايا، الله يجازيكم بخير المحسنين. بغيت نتشافى الوليدات، الله يرحم لكم الوالدين. ما عندي حنين ما عندي رحيم اخوتي، ما كنصيبش باش نخلص الكرا، ما كنصيبش باش نوكل وليداتي، ما كنصيبش باش نخلص الدار، والكنينكس ما كيوفر لي شي هادشي. الله يرحم لكم الوالدين.